انا متاكدة هذا التعليق هذا كيطيح لكم في بالكم حتى نتوما كاملين، غيكون كيطيح لكم في بالكم، وانه الحاجة اللي مميزة فيه والحاجة اللي مهمة فيه انه au même temps هو كيرطب البشره، hydratant ل 72 ساعه. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتوما لاباس؟ كنتمنى هاد la vidéo كما العادة يلقاكم بخير على خير وبصحه جيده، وانتم كتشاهدوا قناة حنان طيبي. لاول مرة كينضم لقناه حنان طيبي، تنقول لهم مرحبا والف مرحبا، تنضموا الى عائلة قناة حنان طيبي. ما تنساوش انكم تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات اللي متعلقه بطبيعة الحال بالمنتوجات الطبيه، بنصائح اللي كتكون جد جد مهمة بالنسبة لي. la vidéo ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نجي نهضر لكم على واحد التعليق اللي هو جد مهم، وكنشكر الاخت اللي عطاتني هذا التعليق هذا باش ندير عليه فيديو. علاش؟ حيت انا متاكدة هذا التعليق هذا كيطيح لكم في بالكم حتى نتوما كاملين، غيكون كيطيح لكم في بالكم. ها نتوما غتعرفوا علاش. قبل ما نبدا نقول لكم التعليق شنو هو، مؤخرا جوج فيديوهات الاخرين كنت حطيت لكم على les écrans، الاول اللي هو سكيندو اللي كنت هضرت لكم عليه، والثاني اللي هو دي وايت، كنت هضرت لكم على جوج ديال les écrans. نرجعوا دابا للتعليق. بالنسبة للتعليق هو ديال السيده، قالت لي ديك النهار تصنت لك la vidéo ديال سكيندو اللي هو هذا، اللي ما شافش la vidéo، قالت لي déjà خديته، ومن بعد عاوتاني هضرت على دي وايت. دي وايت، سمحوا لي، انا عندي غير échantillon اللي هو هذا. voilà، نزيد نقربوا لكم. voilà، غادي نشرح لكم بعجاله عاد باش نقدر نوضح ليها الامر. بالنسبة لسكيندو، هاد l'écran هذا خصكم ترجعوا la vidéo باش اللي مهتم بطبيعة الحال. هاد l'écran هذا اولا هاد الواقي الشمسي قلنا بانه صالح جميع انواع البشره، وانه الحاجة اللي مميزة فيه والحاجة اللي مهمة فيه انه au même temps هو كيرطب البشره، hydratant ل 72 ساعه. ممكن انك تستعملي هاد l'écran بوحدو، يعني بلا ما ديري l'hydratation، تقدري ديريه بوحدو كما انك تقدري ديري l'hydratation معاه. ولكن حنا هضرنا على حسب ال budget ديال الناس. كاين اللي ما عندوش، ما يمكنلوش يشري، الله يحسن، ما يمكنلوش يشري كريم ديال الترطيب ويشري l'écran بوحدو. حاولت انني اخترت لكم هاد l'écran، هضرت لكم عليه، اللي هو un écran اللي هو جديد، يلا خرج في هذا الصيف هذا، وبصح عاطي واحد النتيجة اللي هي زوينة زوينة بزاف. وتنستعملوا انا مؤخرا دابا، كندي وليداتي هكا même entre parenthèses كنديهم للبحر وهذا، كندير داك l'écran. يعني بعض المرات ما كون في البحر كنكون بحال دابا واحد الساعة ونص هكا كنعاود نديرو. ولا كنت بحال دابا عمت مع ديك الملحه، كنخوي الماء من القرعة اللي كنكون جبت من الدار، كنغسل وجهي وكنعاود ندير l'écran. من الاحسن ما ديريش بداك الماء ديال الملحه، وواخا نعوم به ونكمل جوج سوايع يعني كيبقى لاصق بحال هكا، ولكن خاصنا نجددوه باش ما تاثرش la peau باشعه الشمس. وكتعرفوا مع الوليدات راه ما نبقاش تحت ال parasol، كتبقاي حاضياهم والشمس فوق منك. ها نتوما la peau ديالي راه زوينه، عيني شوية حمراء شفتوها بالبحر. عندي انا حساسية ديال العينين، فاش كنمشي للبحر بحال هكا ولا مشيت له بزاف ديال المرات مع العومان وهذا كتولي عيني حمراء. هذه الحساسية ما عندي ما ندير لها. المهم نرجع للموضوع ديالنا، وهضرت لكم على l'écran دي وايت اللي هو teinté en même temps anti-tache en même temps camouflage، بمعنى اخر انه كيغطي لينا البقع الداكنه. الا داومتيه وكانت عندك شي tache خفيفة كيحيدها، خفيفة كنقول ماشي كلف ولا شي حاجه، يعني شي حاجة خفيفة ديال شي حبوبه ولا هذا، هو كيحيدها، يعني كينقي لينا la peau. كما انه على شكل fond de teint، راه هو اللي دايرة في وجهي دابا، ها نتوما ها هو، يعني تستغني على fond de teint، هو منه fond de teint منه écran. بالنسبة للتعليق ديال السيده، والله ما عقلت واش قلت لكم في الاول ولا لا، نعاود عاوتاني نقولوا. قالت لي المهم شكرا وهادي وهادي وهادي، كنشكرها انا من اتجاه ديالي. قالت لي عاد خديت اختي حنان écran سكيندو ودابا حطيتي لنا دي وايت. اييه، علاش؟ حيت كل واحد واش كيبغي، كاين اللي يبغي invisible، هذا راه invisible البنات، ها انتم. voilà، انا نحطهم لكم بجوج. كما قلت لكم راه هو au même temps hydratant، يعني كنعاود هذا، شوفوا كي داير هذا، تا علاقة مع الاخر، هذا teinté. donc انا كنعطي الاختيار للناس، كاين اللي كيبغي invisible، كاين اللي كيبغي teinté، على حسب النوع ديال البشره. كاين اللي بغى un écran غالي، كاين اللي بغى un écran رخيص، كاين كل واحد. راه ما يمكنش انا غادي ندير لك un écran واحد نهضر لك عليه في الصيف كامل. يعني صافي نقول لك هذا هو ال top. عندنا les gammes بزاف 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 في l'apparat، كاينين des gammes بزاف اللي تبارك الله وصل عندي، كل مرة كنسمعوا gamme جديده، ياك؟ donc كاينين des crèmes اللي بزاف زوينين، ماشي غير واحد اللي غنهضر لكم عليه اللي غادي يكون زوين. كاينين les écrans بزاف، كاينين les gels nettoyants، كاينين les shampoings، كاين بزاف. يعني شنو هي المهمة ديالي انايا في القناه ديالي ولا في اليوتيوب؟ هو انني كنحاول انني نشارك معكم les écrans ولا les crèmes ولا les gels nettoyants، المهم بصفة عامة المنتوجات الطبية اللي كتكون زوينه، اللي يكون الثمن ديالها مرفق. وكاين بعض المرات يكون الثمن طالع ولكن النتيجة ديالها زوينه، حيت كاينين حتى الناس اللي كيبغيو شي حاجة اللي تكون واخا الثمن ديالها طالع يشريوها. donc انا مرة كندير هكا، مرة كندير هكا، باش نلبي الرغبات الناس كاملين بطبيعة الحال. فهمتوا كيفاش؟ donc بالنسبة les écrans راه ما يمكنليش نهضر لك على واحد، نهضر لك اليوم على سكيندو، اليوم هضرت لك على دي وايت، غدا نهضر لك على سيتافيل، بعدا نهضر لك على افيك اورياج، ولكن كنشوف l'écran اللي بصح اللي تقدري تستعمليه ويعطيك نتيجة مزيانه. فهمتوا كيفاش؟ المهم نطولش عليكم بزاف. ها نتوما هذا invisible، voilà، وقلنا en même temps hydratant. ها انتم، ياك؟ هذا teinté، voilà، تي هذا invisible، ها هو هذا teinté، وهاد teinté، هاد دي وايت هذا راه en même temps كيما قلت لك. ها انتم شوفوا يديك، ها انتم شوفوا الفرق، شوفوا هادي وشوفوا هادي، ها انتم شفتوا الفرق؟ donc كلش نبغى، كاين اللي باغي teinté، كاين اللي باغي invisible، كاين اللي كلش نبغى، وهما في الحقيقة كاملين زوينين. تقولي لي شنو اللي احسن؟ والله الا كاملين زوينين. انا والله الا كنستعمل هاد سكيندو، كنستعمل هذا، عندي غير testeur ديالو، جربته، عجبني، درتو، كانوا عندي شي ثلاثة ولا اربعه، درتو مع المده، عجبني، شاركته معكم. وماشي بالضرورة انني غنمشي نشري واحد كبير وغادي نستعملو وعاد نشاركو معكم. عندي يعني بكل بساطة هذا هو الرابع ولا الخامس اللي عندي دابا، هي استعملته، عجبني، جاني زوين في la peau ديالي. يعني كنديرو هكا بحال الشكل ديال fond de teint، بحال داك فيشي 3 en 1، حتى هو راه زوين، راه سالا ليا، باقي ما شريتوش من جاني هذا، donc قلت خليته يساليو ليا هادو عاد ناخذ ديك الساعات. بالنسبة للاخت كنقول ليها شكرا بزاف على هذا التعليق. كنتمنى البنات تكونوا زعما استفدتوا من هذا التعليق هذا واستفدتوا من هاد النصائح اللي عطيتكم. واي سؤال كيخص ال domaine ديالي مرحبا والف مرحبا. ما تنساوش انكم تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات، وما تنساوش انكم تخليو لي تعليق زوين بحالكم وديروا لي like. like ما علاش هذاك like؟ غير باش كنزيدوا كتزيدنا المشاهدة في les vidéos، والناس بزاف كيستافدوا بحالكم كما استفدتوا نتوما. حتى الناس كاين بزاف اللي كيبغيو يستافدوا من هاد النوع ديال هاد الفيديوهات هذا. هادشي علاش كنطلبكم على داك ال like. وغادي نقول لكم شكرا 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 لكم بزاف. الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.